السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الثاني على التوالي، الحمد لله والشكر. بعد مناشدتنا امس اجتنا وجبة جديدة، هم من 200 سلة تقريبا ان شاء الله. نسأل من الله التوفيق لكل المساهمين والمتبرعين. طبعا باكر يوم الخميس رمضان ان شاء الله، حسب ما اعلن يعني كافة المراجع، الحمد لله والشكر هاي السنة. فرمضان خير وبركة عليكم. باكر ان شاء الله بين الرميثة والسماوة راح يكون وجبة فطور للي ما يلحق يوصل للبيت. راح نوقف هناك ونسوي وجبة فطور بسيطة ان شاء الله، نوزعها الثواب الاموات وافطار صائم. اللي يحب يساهم بيها هم جزاكم الله خير. بالنسبة للسلة الرمضانية ان شاء الله يوم الجمعة راح يكون في مقر الجمعية من الصبح راح يبدي التوزيع. نسأل من الله التوفيق لكم وإلنا، ونتمنى تساهمون أكثر ويانا حتى نسد العوائل اللي موجودة راح تجي. اللي يحب يساهم 0781 3768 441 على الشيخ. جزاكم الله خير الجزاء، ونسأل من الله التوفيق لكم وإلنا. ومثل ما تشوفون بعد الكمية كلش بسيطة، بس نتأمل انه تجينا تبرعات بعد حتى يعني نچيسها ونجهزها باكر، وان شاء الله يوم الجمعة التوزيع. جزاكم الله خير الجزاء.